حجي الله يخليك، انا تعبت، انت ما تعبت؟ جب المقلق مال الدكتور قال لي يوميا امشي هواي 6 ساعات. حجي، روح للمتنزه وتمشى براحتك. وعمك مريض والدكتور قال لي امشي يوميا. واحنا شعلينا؟ مو المشي زين، مفيد للصحة. اي حجي. يقوي العظام. يقوي العظام. ينظم دقات القلب. ينظم دقات. يعالج البروستات. بس حجي، بعد اكتب لي روشيته، الله يخليك، انا تعبت. بعدك زعطوط، شو بسرعة تعبت. حجي، هسه اخلي لك دراجة بالعلاقه، قصدي اشوف لك دراجة تعجبك. اي، حط لي اياها بالباكيت. حجي، يا باكيت؟ بس كون ما مشخطة. صار ما مشخطه. تمشي سريع. تمشي سريع. وتفحط. وتفحط. اسم الله حجي، شنو لزمتك البارده؟ لا، تفحط ملقلق. حجي، تعبتني، الله يخليك، بس فهمني انت شو تريد. اريد دراجة، بس يحتاج شوي وقت على ما استنقي. ايش قد وقت يعني؟ مو هواي، فد 8 ساعات. لا حجي، لهنا وكافي، شنو 8 ساعات؟ دا اسوي التشكيلة الوزارية؟ شبي ملقلق، مو اريد اخذ لي دراجة زينة فحط بيها جو الجسر يوم الجمعة قدام البنات. إيه، هاي سهله، موجودة عندنا. شبي ملقلق، انا ما اخون نزهت. نزهه منو؟ حب العمر. بس هاي الدراجة عندنا. قربت عليها بسنة ال 53. حيل صار هوايه، وهاي الدراجة. يابا، اول ما شافتني انبهرت. حلو. حجي، ذيك. وانشبحت بالساقية. حجي، تشوف. فحبيت اصالحها، عزمتها يمه بالباقله. حجي، بس ذيك الدراجة. بس الباقله طلعت ما طيبه، برايك منين السبب؟ بس اسمعني الله يخليك، انا راح اعطيك دراجة العمر، بولسر نيون. يعني بالنايلون؟ لا حجي، بولسر نيون دراجة موجودة بس عندنا. غشاش. لا حجي، مو تغشني. حجي، اسمع. غشاش. حجي، انا غشاش. حجي، والله غشاش. حجي، بس حجي، احنا شركة بجاج. ايه. شركة هنديه محبوبه بالعراق وباكثر من 70 دولة بالعالم. يعني هاي دراجة هنديه؟ اي، هنديه حجي. يصعد بيها ميتاب؟ يصعد بيها ميتاب. شاروخان. وشاروخان واكرم خان وابراهيم خان واي واحد باسم خان. زين، شنو مواصفات الدراجة؟ مواصفات الدراجه، سعة المحرك 150 سي سي وتشتغل على نظام DTSI. اطلع بيها try؟ يلا اطلع بيها try، بس حجي، انت تعرف السوق؟ هسه اشوفك لبها تجيب. ها حجي، شلون هالدراجه؟ شبي ملقلق، لا تقول حجي. ها شنو حجي، ايش صاير بيك؟ راجع شباب. بولسر نيون، كل يوم مغامرة. تشتري؟ اشتري ونص.